ويخرج كمية كبيرة بزاف، يجي هشيش ويدوب في الفم وبنه ما نحكيلكمش على بنه، يجي بزاف بزاف بنين. نبداو بسم الله مع الوصفة. في saladier عندي 250 مارغرين درجه حرارة الغرفة، رشه ملح، زوج بيض وصفر بيض. هنا كنت درت حبه بيض وصفر بيضة، بعد فكرت نسيت حبه بيض. donc عندنا زوج بيضات وصفر بيضة، كوب سكر glacé نغربله، وكوب مايزينا يعني نشا، وكوب زيت. نضربوا هذه المكونات جيدا واحد 5 دقائق حتى تشوفوا الشكل تاعها ابيض كيما هكا. انا درت ضفت له ملعقة كبيرة فانيلا ونص ملعقة كبيرة خميره الحلويات. نبدا نضيف الفرينة تدريجيا. انا جاتني 5 اكواب ونصف فرينه، mais ما تقيدوش بالكمية اللي درتها انايا، هي على حسب نوعية الفرينة تاعكم، كاين تشرب كاين لا. وضيفوا الفرينة تدريجيا. هنا مهم جدا انكم ما تعجنوش العجين، juste تخلطوه لموه بالاصابع حتى تحصلوا على عجينه تكون متماسكة. خلوها طرية، ماشي طرية بزاف وماشي تكون يابسة. نحلوا، نجيبوا كمية من العجين، نحلوه entre deux sachets plastiques ونقطعوه بالقطعه اللي تبغوا نتوما. هنا من تقطعوا قطعوا ورفدوا القطعة، ما تقعدوش بوجو تحركوا فيها. بعد ما قطعت كامل الكمية تاعي درتها في plat، درت لها papier cuisson. اللي ما عندهاش papier cuisson تقدروا ترشوا فرينه ودخلوا يطيبوا في فرن مسخن من قبل 180 درجه. هنايا الطياب من الاحسن خلوه يطيب مليح، ما تخلوش يقعد ابيض هكا باش الصابلي تاعكم يقعد مده طويلة ويقعد بزاف بنين. وهنا الشكل راكم تشوفوا كل الاشكال اللي درت. جربوا هذه الوصفة، نقول لكم مع السلامة، تلاقاو ان شاء الله مع فيديو اخر. شكرا.